أهلا بيكم في حلقة جديدة من مراية الروح. النهاردة هنتكلم عن كلمة صغيرة لكن وراها طاقة كبيرة، كلمة لأ. احنا اتعودنا نفكر ان لأ معناها رفض، جمود أو حتى قسوة، لكن الحقيقة ان لأ ساعات بتبقى الباب اللي بيحمينا من الاستنزاف ومن الضغوطات اللي مش لينا. تعالوا النهاردة نكتشف مع بعض ازاي لأ مش بس كلمة، دي حدود بتحافظ علينا. من واحنا صغيرين بيعلمونا ان لأ معناها رفض وقسوة. لأ مش معناها اني ضدك، لكن معناها اني مع نفسي. اوقات بنقول على طول خوفا من الزعل او الرفض، لكن ده بيخلينا نخسر طاقتنا. المجتمع ساعات بيشوف اللي بيقول لأ ده أناني، لكن الحقيقة لأ مش رفض للآخر، هي أحيانا قبول لنفسك. لما أقول لأ لحاجة مش مناسبة، ده بيخليني أقول لحاجة أهم في حياتي. إنك تعمل حدود مش أسوار، الحدود هي خطوط بتوضح فين بينتهي حقي وفين بيبدأ حقك انت. لأ أداة لحماية وقتك وطاقتك ومشاعرك. زي مثلا حد بيطلب منك حاجة انت مش قادر تعملها لأنك منهك وتعبان، فبتوافق عشان ما تزعلوش. كده غلط. اتعود تقول لأ وحافظ على سلامك بدل ما توافق وتغرق. لما بنقول لأ للي بيدمرنا، بنقول نعم لسلامنا الداخلي. الفرق بين لأ السلبية ولأ الإيجابية، لأ السلبية جاية من الخوف، من الغضب، من رفض أعمى. أما لأ الإيجابية جاية من وعي، من حبك لنفسك واحترامك للآخر. مش كل لأ هروب، أحيانا لأ هي الطريق الصح. لما تبدأ تحط حدود واضحة هتلاقي راحتك النفسية بتزيد. لأ بتعلمنا قيمة الوقت والطاقة. جرب كده تقول لأ في مواقف صغيرة، بدل لأ بجملة مهذبة زي مثلا مش هقدر دلوقتي، خليني أرجع لك وقت تاني. واسأل نفسك، هل الموضوع ده بيخدم سلامي الداخلي؟ لو ردك بلأ، يبقى الرد لازم يكون لأ. طب تعالوا نشوف كده قصص وتجارب من الحياة. موظف وافق على كل شغل إضافي، أي شغل بيجيله إضافي كان بيوافق عليه، لحد ما فجأة انهار. ففي يوم قال للمدير بتاعه لأ. من هنا بدأ يستعيد وقته وصحته، وتعلم إن مش كل حاجة لازم يوافق عليها، وتعلم إنه مش لازم يكون متاح طول الوقت. طيب قصة تانية، كان في صديقة كانت بتدي بلا حدود، واحدة دايما بتساعد كل الناس، لكن لما وقعت واحتاجت إن حد يبقى جنبها، للأسف ما لقيتش حد. فهنا بدأت تقول لأ. ولما بدأت تقول لأ، اكتشفت مين اللي بيحبها بصدق ومين اللي كان بيمثل عليها حبهم ليها. زي قصة كمان، الأم اللي بتنسى نفسها. أم فضلت تقول حاضر لولادها وجوزها وأهلها لحد ما نسيت نفسها. لما فاقت وقالت لأ لبعض الطلبات، قدرت تلاقي وقت تهتم فيه بروحها وبقت أقوى معاهم. كل لأ واعية بتفتح لك باب نعم لحاجة أجمل. تقول لأ لمقارنات وتقول نعم لتقدير نفسك. تقول لأ لعلاقات مؤذية وتقول نعم لعلاقات صحية. تقول لأ لضغط زائد وتقول نعم لراحة. تقول لأ مش رفض للآخرين، لأ أحيانا دعوة للصدق. لأ بتخليك أقرب لنفسك وأوضح في رسالتك. لأ بتخليك شخص عنده قيمة، مش شخص بيتنازل على طول. تعالوا أقول لكم على تدريبات عملية تعملوها. هات كده ورقة وقلم وفكر في موقف اتمنيت فيه إن انت تقول لأ لكن ما قدرتش. اكتب الموقف واكتب ازاي كان ممكن تتصرف لو قلت لأ.
طب نيجي نبص على تمرين كمان تاني. نقف قدام المراية، جرب تقول لأ بصوت مسموع كأنك بتقولها لشخص. لاحظ إحساسك وقتها هيبقى عامل إزاي. التمرين التالت، اختار جملة تحفيزية. لما بقول لأ أنا بختار نفسي. كررها كمان مرة بوعي. لأ مش قسوة ولا أنانية، لأ هي مفتاح إنك تفضل واقف على رجلك. افتكر دايما إن كل لأ بتقولها هي في الحقيقة لحاجة أعمق جواك، وهي سلامك ووقتك وصحتك. في المرة الجاية اللي تحس إنك مضغوط، جرب تقولها من قلبك لأ. وبكده نكون خلصنا حلقتنا النهاردة، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتشاركوا الحلقة مع كل اللي تعرفوهم، وأتمنى ليكم السعادة لقلبكم والخيرات والبركات تملى حياتكم يا رب.